هذه الأمسية الافتتاحية مدام بورقادي رئيسة المهرجان لفيلم الطالب. المهرجان هذه السنة يحتفل بالدورة ديالو التاسعة، وهذه الدورة خاصة بالفنان الرائد العربي اليعقوبي. لدينا كذلك تكريم للأستاذة الرائدة الممثلة الكبيرة سعدية أزقون، وكذلك الممثل الكبير محمد الشوبي، وكذلك الأستاذ الفنان من معهد العالي للسينما المصرية الأستاذ وائل صابر. هذا الجديد في هذه السنة، وعملنا التفاتة للمدارس التربوية الابتدائية، بحيث نظمنا مسابقة خاصة للأطفال، وهذه المسابقة حاولنا ناخذ منها أجمل صورة كيفاش الطفل كيمكن يشوف الصورة باختلاف عن التلميذ الطالب. هذه السنة حصلنا على العديد من الأفلام من كل أقطار العالم، بحيث الجديد فيها أنه توصلنا بأفلام من السعودية، وهذا يشرفنا كثير. ولدينا الكثير من الأفلام المغربية، فكل أفلام تقريبا حوالي 45 فيلم، ما بينها الروائية والتشجيعية وكذلك الأفلام التحريكية. بمناسبة المهرجان الدولي لفيلم الطالب، ارتأت اللجنة المنظمة هذا العام أنها تدير واحد المسابقة للتصوير الفوتوغرافي بالنسبة للأطفال بين 6 و 12 سنة، واللي تلقينا واحد المجموعة من رسائل شكر من عند أطفال اللي كتثبت لنا أن كاين حب مزروع في الأطفال ديال التصوير الفوتوغرافي وديال السينما بشكل عام، يعني وبالفنون بشكل عام. وهذه المسألة اللي أثلجت صدورنا الحمد لله تم اختيار، وكان اختيار صعب، تم اختيار ديال 10 الأعمال الفائزة مع 3 أعمال مع يعني بمرتبة الشرف. وهذه المسألة يعني اللي خلات صدى طيب لا عند الآباء اللي يلاه يعني تعرفوا على الميدان السمعي البصري، لأن أغلبية الآباء فين ما كنسولوهم كيقول لك كنعرفوا غير السيونس فيزيك مات يعني. اما السمعي البصري فهو ميدان جديد عند واحد المجموعه ديال الاباء، وهذه المساله اللي خلات صدى الطيب من عند لا من عند الاباء لا من عند الاطفال لا من عند حتى المشاركين. وكنتمنى اننا الوليدات تشوفهم مصورين وفنانه من هنا القدام او مخرجين. قامات كلمه من شاعر صحفي كبير جدا وانسان منخرط في هذا المجتمع، هدية من أستاذ كبير جدا يعني تفاعلنا معه عندما كان وزيرا، تفاعلنا معه عبر مجموعة من القنوات. رجل إعلام بامتياز ورجل أدب طبيعة الحال والشعر، فنان يعني كبير جدا. وقال لي بالحرف، قال لي ما كنهديش العمل ديالي لاي واحد. كنشكرك جدا، شكرا جزيلا. كنشكر الاستاذه وفاء بورقادي، الدكتور الشيخ وصديقي وحبيبي واخي حسن رئيس. وكنت نقول لكم كلمه عن سعدية أزقون. سعدية أزقون بنتي، خصكم تعرفوها، وهي بنتي الصغيره، وولدي الصغير اللي صغر منها هو حميد نجاح، وولدي الكبير هو محمد خويي. Bonsoir et voilà, je suis content d'être ici. Je suis Vincent Melili, le directeur de l'ESAV, École supérieure des arts visuels de Marrakech. Voilà, nous avons 2 films qui sont en compétition dans ce festival.
Nous sommes ravis de représenter certaines écoles du Maroc, enfin une école du Maroc, voilà, avec les deux films, un film d'animation et un film de fiction. Voilà. Je suis ravi d'être là et pour cette ouverture et j'espère qu'on va voir de beaux films. C'est important d'avoir des manifestations qui rassemble la future génération de cinéma, voilà, avec des écoles du monde entier qui se rassemblent dans cette manifestation pour échanger. Bien sûr, il y a une compétition, mais ce n'est pas tellement le prix qui compte, c'est surtout la chance pour à la fois les directeurs d'école, mais aussi pour les étudiants, de partager, de voir les travaux des uns et des autres et de pouvoir voilà, échanger, éventuellement construire des partenariats. Donc voilà, je suis ravi d'être ici. Merci. اوكي اسمي علي الزين جيت من لبنان من قبل الجامعه الانطونيه عم مثلها قدمت فيلم كوميدي وطلع ضمن السلكسيون هذا الفيلم بعنوان طالع لخاله جيت على هذا المهرجان لانه عم يفتح افاق اوسع من كل بلاد العالم في كومبيتيشن عم بتصير وفي سelection هاي السelection لوحدها عم عدها جايزه لانه من بين مئات الافلام عم يتنقى فيلمي وكم فيلم غيره وجايين نثبت حضورنا ونربح ان شاء الله. السلام عليكم، الاسم ديالي اسماء بن زكور، ممثله. انا ضيفه المهرجان الدولي للفيلم الطالب. صراحه يعني كنتمنى لهم مسيره موفقه ان شاء الله ومزيدا من الاعمال ومزيد من العطاء ان شاء الله. يعني هذا المهرجان الدوره ديالو التاسعه. انا جد سعيده يعني كضيفه شرف لهذا المهرجان وكنتمنى لهم التوفيق ان شاء الله. شكرا.